السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وكاملين بكم على خير. كيف كتشوفوا انا جبرتوني عند مرات لوسي وكنحتفلوا بالنجاح ديال زينب اللي نجحت في البكالوريا، والله يكمل عليها بالخير وان شاء الله يا ربي يكونوا بنات كاملين ينجحوا، واللي غيعاودوا الله ينجحهم يا ربي ويسمعهم خبر الخير. وجبرتوني معاها هنايا وتبارك الله على توريا، هي اللي عدلت هادشي كامل، اللي هي مرات لوسي تبارك الله عليها الحداقه من داكشي الرفيع عند داكشي غزال ورحبت بينا، الله يكبر بها كيف ما كبرت بينا. كنبلغ لها السلام كبير بزاف ليلى والجميع الراجل ديالها اللي هو لوسي بطبيعه الحال. تبارك الله عليكم وربي يحفظها لكم. وفي نفس الوقت قلت نشارك معكم هاد الكيكه هادي اللي كتقام اقتصاديه وكتطلع دغيا. عدلتها هيدا عند اختي، مشيت انا عند اختي وعدلناها هيدا. المهم هيدا غير خفيفه وصافي، قلت نشارك معكم الوصفه ديالها. كتحتاج 3 ديال البيضات وكاس ديال السكر وخنيشه ديال فاني. وانا نخليكم مع مع الطريقه كيفاش كتعدلوها. المهم كتجي مزيونه بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش المول العجين. قلت هذه فكره نشاركها معكم. وواحد ليمونه مبشوره محكوكه، الليمون هو الحامض بالنسبه للبنات، وكاس ديال الزيت بالنسبه للبنات اللي ما كيهضروش بالهضره الشماليه، وكاس ديال الحليب وبطبيعه الحال كاس د الطحين الاولاني. وغنزيدو دابا الثاني نتوما كيفاش كتشوفوا. والخميره نصفيوها في هاد الصفايه هادي باش ما كتبقاش فيها داك الحبيبات وداكشي. كتبقى مزيونه وكتجي حلوه، كتجي مزيونه حميمطه حيتاش بالليمون. ومن خلطناها كامله جبرتوني دهنا واحد الطاوه باش نعملوها فيها، ودابا نكبوها ندخلوها الفران ونتلاقاكم مع التزيين. هيا من بعد ما خرجناها من الفران كنقلبوها على هذا الشكل هذا. غنحتاجو واحد الطبيصر صغير شويش عليها، كنبقاو نعملو بهذه الطريقه هذه باش كنخرجو داك الكيكه الوسطانيه باش نقدروا نعمروها بكريمه اللي غنوجدوا دابا. من بعد ما كنخويوها كنحتاجو شويش ديال الكونفيتير وشويش ديال الكوك. وبالنسبه لكل واحد التزيين يعمل اللي بغا. اذا كانت عندكم نواء فيلي او لا اي حاجه تعملوها ما كاين حتى شي مشكل بالمره. ودابا نحتاج واحد بيضه نعملوا الكريمه، وواحد 2 ديال المغارف ديال مايزينا كبارين. غنبقاو نخلطوهم بهذا الشكل وغنبداو نخلطوا بالحليب وكاس ديال الليمون نتوما كتشوفوه معصر. وغنزيدوا واحد 2 ديال المغارف ديال السكر وكاس ديال الحليب وكاس ديال الليمون. صافي كنبداو نخلطوها. هي كنطيبوها هنايا. من بعد كنخليوها تبرد شويش، عاود كنجبدوها ونطحنوها على هذا الشكل هذا. وكنتمنى يكون عجبكم فيديو، نكون خفيفه وظريفه على قلوبكم. وان شاء الله نتلاقاو مع شي فيديو اخر ديال كيف كان وعدتكم ديال الجيلاتين وديال داك حجار. وهذا انا عملت لكم فيديو خصني نعملو غير وننزل لكم ان شاء الله.
وكنتمنى يعجبوكم فيديوهات ديالي كاملين، وإلا عجبوكم ما تنساوش تعملوا لي لايك، وبالنسبه للبنات اللي مشتركينش معايا يتكيو على ابوني وتفعيل الجرس باش يوصلهم كل جديد. باي باي.